كشفت الإعلامية المغربية المقيمة في فرنسا دنيا فيلالي عن تعرض نجل العاهل المغربي محمد السادس لمحاولة اغتيال أسفرت عن مقتل سائقه الخاص. فيلالي أوضحت في مقطع فيديو بقناتها على اليوتيوب أن قوات الأمن الخاصة عززت مؤخرا من حراسة الأمير الحسن خوفا من محاولة استهداف أخرى من أطراف ترغب في منعه من حكم المملكة في سياق الصراع المحتدم داخل العائلة العلوية على خلافة محمد السادس. 34,280 طنا من المواد الغذائية. شفنا مؤخرا وعلاش زادوا الحماية للامير الحسن هو قتل او اغتيال السائق الخاص ولا البودي جارد ديال الامير الحسن برصاصتين بالراس. ديال المصادر ديال جرائد رسمية دوليه، منها اسرائيليه، اسبانيه، فرنسية ولا اجنبية بشكل عام، تكلموا على هذا الشيء وتكلموا على ما يقع داخل القصر الملكي. وهذا الشيء غادي، وهذا الشيء كان في السنوات القليلة الاخيره، وهذا الشيء غادي كيزيد، وهو ما يفسر الحالة اللي وصل لها الملك محمد السادس اللي زاد سوءا، سواء الصحة ديالو سواء داخل.